Salut, j'espère que vous allez bien. اليوم حنبداو لو بروغرام. لو بروغرام مقسوم على دي شابيتر. لو شابيتر الاول هو لا جوب. سي لوجيكمون ان موديليست ولا ان étudiant en mode لازم يبدا avec la chose la plus facile. Ou la chose la plus facile في le programme هي la jupe. Pour réaliser une jupe, je parlais la dernière fois qu'on a une jupe de base. Ou donc, la première étape c'est de prendre les mesures pour réaliser un patron de base pour une jupe. Ok. Un guide international les mesures. Un tableau de mesures. Donc, on va la prise des mesures. واش نسحقوا في لا بريز دي ميجور؟ نسحقوا ان متر روبون، نسحقوا ان روبون باش نماركيو به لا طاي. دوكا قلنا نبداو في لو بروغرام، نبداو بلا شوز لا بلو فاسيل، نبداو بلا جوب. دوكا نبداو لي ميجور اللي راح نسحقوهم في لا جوب دو باز. حنسحقوا لو تور دو تاي، le tour des hanches, la hauteur hanche ou la longueur jupe. La taille تجي مقسومة، تقدري تخيري لا taille haute ولا تقدري تخيري لا taille basse. لا taille haute ولا لا taille basse. Selon la taille تاعك تخيري. إلا كانت عندك une taille bien marquée تقدري تخيري لا taille haute. مي بصح وحدة عندها لو ventre de préférence تخير لا taille basse. تجي à 2 centimes تحت النومبريل. صورة نورمالمون هنا تحتها 2 سنتيم تجي لا تاي باس. دوكا وحده اللي عندها لو فونتر ما راهيش حابه تبينو اكثر دو بريفيرونس تخير لا تاي باس. وحده اللي تحب تلبس تاي اوت افيك دي تيشيرت افيك دي شيميز، اللي تحب حاجه ستيلي تخير لا تاي اوت. دوكا نبدا. الحاجه الاولى لا كليونت كي تروحي تقيسي لها لي ميجور ما تجيلهاش دو فاس، تروحي لها دو بروفيل. نروح لها دو بروفيل من الكوتي. دوكا سور لو مانكان نتوما تبداو على مانكان، تبداو عليكم نتوما تشدو لي ميجور ليكم. الوحده في لا فامي كل وحده تشوف اللي ما تبدا تشد لها لي ميجور باش تشفاو تعاوديهم اشاك فوا باش تشوفي اسكو غلطتي ولا لا. après تجيني هنا لا طاي بلو كروزي هنا، مي بصح وحده سمينه شويه ما قدرتش تشوف لا طاي تاعها وين اكزاكت. تقدري تميلي هكذا ان بتي بو سور لو كوتي تبان لك. نشدو هذا نربطو لو ريبون تاعنا في لا طاي هكذا. دوكا نحركو شويه يشد بلاصتو وحدو في لو بوين لو بلو كروزي في لا طاي هنا، لو بوين لو بلو كروزي. نشد لو متر ريبون تاعي، نشد زيرو، قلنا دو بروفيل. نجي لا كليونت تاعي دو بروفيل هكذا سور لو كوتي، نقيس لا طاي اكزاكت كيما جاتني سوا ممنوعش نقيس هكذا، ما نزيدش هاد لا فالور اللي يزيدوها. هذيك تزيديها كي تقيسي ديريكتومون على لا بيرسون، تروحي تفصلي لها ديريكت. خاطش هذا ان باترون دو باز مازال ما فيهش ايزونس، ما فيهش هذيك الزياده باش يجي لو فيتمون يجيك لو فيتمون اليز. صافي نشدو ديريكتومون هكذا كيما جاتني هنا. هايليك نكتبها ديريكتومون لو تور دو تاي. هذه لا تاي اوت. عندي تاني لا تاي باس، نحبط شويه تجيني هنا ابيبخي. قلنا النومبريل يجي هنا تحت النومبريل دو 2 و دو 3 سنتي. نشد هذه واش قلنا هذه لا ميجور تعمل تور دو تاي. هذا تاني تور دو تاي مي بور اللي عندهم لو فونتر ولا اللي ما يحبوش يلبسوا تاي اوت. تشد منا لا سانتور تاعها، لو تور تاع لا سانتور تشدو منا، تور دو تاي تشدو.
واش كاين ثاني لو تور دي هونش نشدو يقولوا لو تور دي هونش لو تور دو باسان لو تور دي فيس عنده ماشي ان نومبر واحد وفي لا لقيتي هكذا وهكذا تعرفيو شنو هو. عندنا ثاني لو تور قلنا لو تور دي هونش. لو تور دي هونش كيف نشدو هكذا نروح نشوف لا بارتي لا بلو فورت هنا في لي فيس. لا بارتي لا بلو فورت في لي فيس هنا نحط لو متر بون تاعي لازم يجوز عليه ونشد هاد لا فالا. دوكا نشفع على هاد لا فالا اللي شديت فيها لو تور دي فيس باش نحكم اون اوتر ميزور. وشنو هي؟ نحكم لا هوتور اونش. لا هوتور اونش نشدها منا نشدها من لا طاي. هادي سي لا هوتور اونش عندك ابيبخي 18 هنا في هاد لا طاي لقيتها 18. انت بالك تلقاها اكثر ولا ما ولا هنا دوكا قسنا من لا طاي اوت لي اونش لو تور دو باس. هادي لا طاي اوت نقدروا نقيسو تاني من لا طاي باس وين شدينا لو متر ريبون تاعنا باش نقيسو لا طاي تاع لا طاي باس منا نحكمو لو متر ريبون نروحو تاني لي اونش وين شدينا لي اونش من قبيله لو تور دو باس تاعنا. عندنا صافي لو تور دو طاي نقدروا نقولوا له طاي 1 هادي طاي اوت. لو تور دو طاي باس لا طاي 2. عندنا تاني لا هوتور اونش عندنا لو تور دو طاي. نورمالمون سي كلير pour les mesures normalement c'est clair. هادو دوكا لي ميزور سبيسيال pour la jupe. مازال تاني لا لونغور نقيسو لا لونغور تاع لا جوب تاعنا منين شدينا لا طاي كسوا منا ولا منا تروحي لتحت. الا حبيتيها لونغ جيب لونغ تجيك 1 متر. الا حبيتيها ميني تجيك 50 سنتيم حتى ل 60. الا حبيتيها تجيك ميديس حتى ل 80 75 انتي ولا لونغور اللي حبيتيها. مي لا لونغور تشديها توجور سور لو كوتي ما تروحيش تشديها منا تقيسي لا لونغور تاعك تقيسيها سور لو كوتي. هنا حبيت ندير لكم اون بيتيت ديمونستراسيون على لا بريز دي ميزور. بالك اللي ما فهمش سور لو مانكان هذاك خاطش كان رقيق شويه درت ان بيتي ديسان هكذا بوغ ان مانكان نوري لكم لي تري تاع اللي ديناهم. اوكي عندنا هنا لو تور دو طاي هنا لو تور دي هونش ولا لو تور دو باسان. هاوليك le tour de taille, le tour des hanches ou là le bassin. عندي le tour de taille كما قلنا راح يجي في la partie la plus creusée هنا في la taille. هذه pour la taille haute. pour la taille haute تجيك هكذا. بصح pour il y a une autre taille c'est la taille basse. تجي la taille basse. هذه ندير avec une autre couleur. ندير هذه maintenant j'use le mètre rebond pour prendre la mesure de la taille haute. Pour la taille basse قلنا هذا nombril تحته à peu près de 2 ou 3 centimes هكذا à peu près يجوز لي le mètre rebond هنا جوزي لو متر ريبون باش تدي لو تور تاع لا طاي باس. صافي هذا تور دو طاي اوت هذا تور دو طاي باس وتحته تجيك لو تور دي هونش. هنا يجيك لو تور دي هونش بالك انا قربته شويه الفوق بصح هنا نشوفوا هنا في سور لو مانكان دو بروفيل هذه لا بوزيسيون بروفيل هذه فاس. عندي لو متر ريبون اللي جاز منا منين حيجوز في دو بروفيل. وعلاش قلت لكم لازم توجور تحكمي لي ميزور هكذا دو بروفيل خاطرش تقدري تشوفي بيان لي فورم سورتو على لي هونش. هنا لو متر ريبون تاع
اللي جوزناه على لو تور دي هونش سميناه لو تور دي هونش ولا لو تور باسان. شدينا لو تور هنا المحيط، ومنين حتجوز لازم تجوز لك على لا بارتي لا بلو فورت هنا في لي فيس، لا بارتي لا بلو فورت هايليك. دوكا كاين دو اوتور هونش، كاين اللي تبدا من لا تاي اوت وكاين اللي تبدا من لا تاي باس. دوكا كاين دي مورفولوجي يقدر يديباسي 22، يقدر يوصل حتى 25، مي بصح لي مورفولوجي هنا عندنا ما شكيتش يوصل 25، مي بون على حسب لو طابلو دو ميزور تاع اللي نديرو به هنا يقدر يوصل 23 24. لا هوتور 11 تقدر توصل 23 24 من لا تاي اوت. من لا تاي باس لوجيكمون حتجيك موان. صافي دوكا انت الا قستي لي ميزور تاعك ولقيتيه هنا 30 ولا 35 راح تعرفي باللي غلطتي ما شديتيش اكزاكتومون لي ميزور. دوكا حنا راح نخدموا على انا في لو بروغرام راح نخدم على لي تاي دو باز، هادوك لي تاي تاع لو بري تابورتي 38 40 42 42 44 هادوك اللي راح نخدم بهم هنا. انا نحي ديريكت لي ميزور من الطابلو. نتوما تقيسوا، لازم تقيسوا على رواحتكم هاد لي ميزور. بور لا سيمين بروشين حنبداو لو تراسي، صافي لازم تكونوا وجدتوهم. واش تاني قلنا لا لونغور جوب، قلنا لي لونغور ولا لي هوتور توجور نشدوهم من الكوتي هكذا، لي لونغور ولا لي هوتور نشدوهم من الكوتي. هاي لك باغ اكزومبل لا لونغور تاعي حبيت نجوب ميني، لا لونغور تاعي نشدها هكذا سور لو كوتي. من بعد اللي حبتها طويله تشد وين حبت، اوكي كسا سوا لونغور شوفي ولا جونو كيما حبيتي. لازم تعرفوا حاجه باللي لا بريز دي ميزور سي تري امبورطونط، اوكي سورتو وحده الا حبت حاجه سور ميزور فريمون جور تجيها بيان مولي، صافي لازم تدي لي ميزور سوا وما لازمش تلبسي حاجه خشينه جور حاجه جوست هكذا ان بويله رقيق ولا باش ما يزيدلكش رقيقه كاع تقولي بالك ما تزيدليش بوتيتر حتزيد لك 1 2 سنتيم كي والو. ومن بعد يجيك لو فيتمون لارج تحوسي على لو بروبليم، وراه لو بروبليم راه في لا بريز دي ميزور. صافي لازم تكونسونطري بيان على لا بريز دي ميزور. الا ديتي لي ميزور تاعك جوست لو باترون تاعك راح يخرج لك جوست، اوكي. هادو لي ميزور اللي شديناهم دوكا دي ميزور بور رياليزي اون جوب دو باز، بور رياليزي اون جوب دو باز. دوكا انت كي تجي عندك لا كليونط ما تشديش كاع هاد لي ميزور، عندك تشدي برك لو تور دو تاي ولو تور دي مونش في لا لونغور تاع لا جوب تاعك كي تجي عندك لا كليونط. دوكا و بور هاد لي ميزور قلنا سبيسيال بور لا جوب. يا دي ميزور نقيسوهم بور لو كورساج، يا دي ميزور نسحقوهم بور رياليزي ان باترون. ا شاك ديبو د شابيتر اللي راح نديرو هنا راح نقيسو لي ميزور سبيسيال تاع هذاك لو شابيتر. وثاني هكذا تجيكم خفيفه تجي ساهله باش تشفاو عليهم، تشفاو على هاد لي ميزور. عندنا 4 ميزور ولا 5 ديناهم منا بور لا جوب، هذه سهله تحفظوها دوكا. ولي تيرم لازم تحفظوهم خاطش انا تجيني واعره شويه نقول لي تيرم اون عرب جوست نقدر نقولهم، مي راني خايفه نغلط، انا خايفه نغلط فيهم وحنخلط لكم كاع الحاله. صافي جو بريفير تحفظوهم، حاجه مليحه ليكم ميم اذا حبيتو ديروا دي ريشيرش ولا الا حفظتوا لي نو هكذا تقدروا ديروا دي ريشيرش سور انترنت على هاد لي كور اللي راني نمدهم، او مو تعرفوا لي نو تاعهم. لا بريز دي ميزور بور لا جوب خلاص سي بون. دوكا نروحو بور لا دوزيام بارتي تاع هاد لا دوزيام بارتي اللي هي قلت لكم راح نهضر لكم على ان غيد انترناسيونال دي تاي. ان غيد انترناسيونال دي تاي، شوفوا هنا باغ اكزومبل نروحو لا تاي فرونسيز. لا تاي فرونسيز عندنا 38 كيف نسموها تاني ام ونسموها لا تاي 2. هادو لي تاي انترناسيونال نقدروا نلقاوهم بلي لتر ونلقاوهم تاني بلي شيفر.
صافي كي يقول لك 38 ولا ام ولا 2 سي لا ميم شوز. اذا رحت لو طابلو دو ميجور لقيت لا طاي 38 معناتها ام معناتها 2 لا طاي 2. حاجه واحده اخرى، احنا لي مورفولوجي الجيريان تجي قريبه اكثر لا مورفولوجي اوروبيان ولا فرونسيز بوكو بلوس لا مورفولوجي فرونسيز. ما نتبعوش في لي طاي تاعنا في لي فيتمون تاعنا، نتبعو لو طابلو دو ميجور فرونسي. نمدلكم ان اكزامبل، اون تاي ترك في لا تركي اون مورفولوجي ترك تجي صغيره، تعرفوهم ديجا يجو طوال وتاني رقاق على لا مورفولوجي الجيريان. نقراو على هاد لا بارتي برك. لازم تكونسونطريو على هاد لا بارتي. هاد لي طاي 38 40 42 وهادو لي لتر و لي شيفر انترناسيونال. اوكي باغ اكزومبل هنا عندي طاي 48، عندي طاي 48 هي اكس ال وهي تاني لا طاي 7. هكذا سي كلير. نخلي لكم هذا لو طابلو شويه باش تكوبيوه ولا ديروا كابتشور ديكرون باش تكوبيوهم بعد. هاوليك تسحقوا هاد لا بارتي من لو روج هذا، هادو كاع ما نخدموش بهم، وانا الجيري نخدمو بهادو. انترناسيونال سا فو دير معمول به دوليا. سي بون. دوكا نروحو لو طابلو اللي راح نخدمو به بوندون لا فورماسيون. هنا عندنا هادو لي ميجور اللي نسحقوهم كاع. دوكا بور لو بروميير شابيتر قلنا حنسحقو برك هادوك اللي هضرنا عليهم، تور دو تاي، تور دي اونج، اوتور اونج، وهاديك لا لونغور جوب. بصح انا راح نخدم بوحده من هادو لي تاي دو باز. لي تاي دو باز ندي باغ اكزومبل لا تاي 38 ولا تاي 40 نخدم بها انا. نتوما شاك وحده تسيي تشد لي ميجور تاعها كيما وريت لكم قبيله، تسيي تشوف تشد لي ميجور تاعها هي. دوكا واش كاين فيه هذا؟ كاين فيه هادو لي تاي 1 2 3 4 5. مازال لا ليست طويله. وكاين هادو لي تاي 36 38 40 42 44. ما كاش لي طاي الاخرين. كيف راح تكمليهم هادو لي طاي؟ بهادي ليفوليسيون اللي كاينه هنا 0.5 0.5 4 سنتيم. شنو هادو؟ سي لا ديفيرونس انتر هاد لا طاي وهادي، تاني بين هاد لا طاي وهادي. هذا لو غري اللي راهو هنا سي لا ديفيرونس انتر لي طاي. باش نكمل انا طاي 46 نكملو بهذا. جو في اجوتي 0.5 هنا، هنا 0.5، هنا 4 سنتيم، انسي دو سويت. داكوغ باش تبان لي لا طاي لي موراها. بور حنا هذا ان طابلو فرونسي. وعلاش دينا هذا لو طابلو؟ لا مورفولوجي اوروبيان قريبه لينا اكثر. pour la prochaine séance, oui, nous avons une séance, vous êtes mes stagiaires aussi. Pour la prochaine vidéo, nous allons le traçage de patron de la jupe de base. Le traçage de patron de la jupe de base. واش حنسحقو دوك نوري لكم واحد المسطره لازم تجيبوها لي. اوكي هذه راح نسحقوها بو لا فيديو بروشين. لا بروشين فيديو نسحقو هذه لا راغل، نقولوا لها لا راغل كوتش. بها راح نديرو تصغير الباترون. قلت لكم تصغير الباترون سي تري تري امبورطون. لازم نشوف ان باترون سور لو ريدوي قبل ما نشوفو سور لو غران.
اوكي une méthode internationale هكذا يتعلموا ما رانيش نخدم بها انا وحدي لازم تتعلموا لو باترون سور لو ريدوي قبل une fois درنا لو باترون سور لو ريدوي لا فيديو دابخي حنديرو سور لو غران كاين اللي يقولوا له الا ديروا لو باترون سور لو غران وي راح نديرو سور لو ريدوي راح نديرو سور لو غران وتشوفوا معايا كيف ندير صافي لو سيريو برك اللي راح حابه تتعلم راح تتعلم معايا لا با بروبليم الا كاين دي كيسيون سقسولي في لي كومونتير اون بليس ميرسي بوكو على الدعم اللي لقيتو ولي كومونتير الشابين اللي راكم تكومونتيو بيهم يعطيكم الصحه ما لا نخليكم ميرسي بوكو باي à la prochaine